السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أولو الألباب. الشخير أو الشخير مشكلة شائعة جدا، مما يؤثر على ما يقرب من 90 مليون رجل وامرأة. هذا الصوت مزعج يمكن أن يحدث خلال النوم. يحدث عندما تسترخي الهياكل فيهتز الحلق ويبدأ باستخراج صوت قوي، وغالبا ما يؤدي إلى اضطراب النوم. والشخير الثقيل إلى عواقب طبية واجتماعية خطيرة. لذلك إذا كانت لديك هذه العادة من الشخير، تحتاج إلى اتخاذ الخطوات اللازمة لتتخلص من هذه المشكلة. هناك العديد من المنتجات المتوفرة لعلاج الشخير، ولكن معظمها لم تثبت فعاليتها. لا يوجد علاج سحري للشخير، ولكن هناك علاجات منزلية سهلة يمكن أن تكون عونًا كبيرًا في السيطرة على الشخير المزعج، والتي سنتكلم عليها في هذا الفيديو بشكل مفصل. علاج الشخير بطرق منزلية: زيت البردقوش أو المرددوش. يعد زيت البردقوش من الزيوت الأساسية للشخير، مشبع بالمواد المضادة للأكسدة، ويرتبط ارتباطا وثيقا بعلاج توقف التنفس أثناء النوم، الذي يفتح فيه المسالك الهوائية الملتهبة ويوقف الشخير. زيت الكافور عنصر شائع في التدليك بالبخار. زيت الكافور أيضا مفيد باعتباره واحد من الزيوت الأساسية للشخير. هو ليس فقط مزيل للاحتقان وطارد للبلغم، ولكن زيت الكافور أيضا يقلص تورم المسالك الهوائية الملتهبة ويشجع تدفق الهواء. زيت النعناع. النعناع هو نوع آخر قوي وشائع للشخير. النعناع ليس مضاد للالتهابات فقط، ولكنه لديه أيضا خصائص مهدئة ويساعد على الاسترخاء، والذي يساعد على النوم بشكل سليم أكثر. بالإضافة إلى ذلك فالنعناع يزيل الاحتقان، والذي يكون في بعض الأحيان سبب الشخير. زيت الزعتر. زيت الزعتر أيضا من بين الزيوت الأساسية للشخير، التي تعمل بشكل جيد للغاية، فإنه يريح الجهاز العصبي الخاص بك ويساعد على أن يسبب نوم أعمق وبلا انقطاع. هذا النوم العميق يساعد على التوقف عن الشخير. زيت الزيتون. على الرغم من أن زيت الزيتون غالبا ما يستخدم كزيت ناقل، إلا أنه من بين أفضل الزيوت الأساسية للشخير. زيت الزيتون ليس له خصائص مضادة للالتهابات المساعدة في فتح ممرات الأنف فقط، ولكنه يساعد أيضا على تقليل الاهتزازات في الحلق. زيت المرمية أو السالمية. زيت المرمية أو السالمية من بين الزيوت العطرية التقليدية للشخير ومشاكل الجهاز التنفسي. المرمية يمكنها تهدئة التهاب الجيوب الأنفية والالتهابات في الجيوب الأنفية والحلق، والمساعدة في القضاء على الشخير الحاد المرتبط غالبا مع أمراض الجهاز التنفسي. زيت شجرة الشاي. بالرغم من أنه مرتبط عادة أكثر باستخدامات التطهير، زيت شجرة الشاي هو في الواقع خيار كبير بين الزيوت الأساسية للشخير. خصائصه المضادة للالتهابات تساعد على فتح المسالك الهوائية المسدودة وتعزيز الهدوء والتنفس الطبيعي. بالإضافة إلى ذلك من المعروف أن زيت شجرة الشاي يقلل من إنتاج المخاط كذلك. زيت الليمون كعلاج للربو. يوصف زيت الليمون باعتباره واحد من أفضل الزيوت الأساسية لمشاكل الجهاز التنفسي المزمنة، وهو أيضا من بين الزيوت الأساسية القوية للشخير. زيت الليمون يساعد على استرخاء الشعب الهوائية وتجعلك تتنفس أسهل. زيت لافندر أو زيت الخزامة. الرائحة الحلوة لللافندر أو الخزامة هي أيضا من بين الزيوت الأساسية العلى للشخير، لأنه يعالج مجموعة واسعة من المشاكل القلبية الوعائية والجهاز التنفسي، وكذلك العمل كمساعد للنوم لأولئك الذين يعانون من الأرق
وهذا الزيت واحد من العلاجات الأكثر شعبية للتعامل مع الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. زيت خشب الأرز. زيت خشب الأرز هي واحدة من الزيوت الأساسية الأكثر فعالية للشخير. يعزز هذا الزيت الهدوء والنوم العميق، لكنه يقلل من الالتهاب الذي يؤدي عادة إلى الشخير. بالإضافة إلى ذلك زيت خشب الأرز قوي لتحفيز الجهاز المناعي، وعلى وجه التحديد فيما يتعلق الجهاز التنفسي. زيت الصنوبر مثل خشب الأرز. الصنوبر زيت أساسي غير مستغلة، وهو من بين أفضل الزيوت الأساسية للشخير. الصنوبر يتجه إلى تهدئة الجهاز التنفسي وكذلك تقليل الالتهاب وفتح المسالك التنفسية للتنفس بعمق والنوم أكثر راحة. كما أنه يزيل تشنجات العضلات غالبا ما ترتبط مع الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. زيت البابونج لاكامومي. زيت البابونج من الزيوت الأساسية للشخير، المعروف بميزة الاسترخاء. خصائص البابونج المضادة للالتهابات والمهدئة فعالة جدا في تعزيز النوم السليم دون الشخير. زيت العرعر مثل الصنوبر والأرز. العرعر تنتج أيضا واحد من الزيوت الأساسية الأكثر فعالية والغير مستخدمة للشخير، لأن التوت العرعر معروف جيدا للحد من الإجهاد البدني والعاطفي والعمل كمضاد طبيعي للقلق. كما أن له آثار عميقة لتقليل أسباب الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. استنشاق البخار. استنشاق البخار واحد من أفضل العلاجات للشخير، لأنه يعالج احتقان الأنف الذي يؤدي للشخير. ويمكن وضع ماء ساخن في وعاء كبير وإضافة بضع قطرات من زيت الأوكاليبتوس زيت الكافور، وبعدها يتم استنشاق هذا البخار يوميا قبل النوم. الهيل. الهيل من التوابل الفعالة لفتح ممرات الهواء المغلقة في الأنف المحظورة والحد من الالتهاب والتورم، ما أدى إلى الحد من الشخير. ويمكن إضافة نصف ملعقة صغيرة من مسحوق الهيل إلى كوب ماء دافئ وشرب الخليط قبل 30 دقيقة من الذهاب إلى النوم. العسل. العسل سائل لطيف وله خصائص علاجية ممتازة وعنصر شائع في وصفات علاج الشخير. فالعسل يرطب الحلق ويقلل من اهتزازات الشخير. ويمكن وضع ملعقة كبيرة من العسل في كوب من الماء الدافئ وشرب هذا الخليط قبل النوم. الزنجبيل. الزنجبيل مضاد للجراثيم والالتهابات، فهو يعمل على تهدئة الحلق وتليين الأنسجة، كما يفتح تجويف الأنف ويخفف التورم. ولتجهيزه يضاف مسحوق الزنجبيل إلى الماء المغلي ويترك لبعض الوقت، ثم يضاف إليه العسل قبل شرب الخليط.